اخوتي انا تعديت على راسي، والله الا تعديت على راسي. كنمشي كناكلو عند مولاه وكنجي مهني. دابا جبت للدار جوج وحلت، عييت كنشوف في اليوتيوب طريقه الحلان، واش من هنايا واش من هاد الجهة، والله ما بغات تحل. حمقتني اخوتي قسما بالله. هاني معاكم في الفيديو حتى نشوف واش غادي تحل. والله هذا الا غادي يتقبل يدي شي تقبل، الله يحفظ، غادي يندمني علاش ماشي نشري باباه كاع، قسما بالله ما بغى والو. وحلت معاه. بهذا المزداد حدا الله يحفظ غادي يفرعني في يدي. يلاه بدا كيدير بلاصتو عاد، يلاه بدا يدير بلاصتو. دابا انا تصور نمشي نبيع لعباد الله ونشري هادشي، يدي تجلطو ولا بحال القباص، تلقى الناس تدور، تلقى الناس هربوا مشاو وانت مازال كتفرع فيها عاد. الله الا عذبني بالله العلي. ها هو عاد يلاه كيتحل، يلاه يلاه صبر اكل السردين وتهنى. علاش ماشي تجيب هاد الكارثة الكحله؟ والله هو عاد تقسمات في النص كاع. واعر، عمرني شفت شي حوت كيتشرب. المحار والله الا واعر، المحار ما يعرف له غير البحار. دابا هي الاولى اللي عذبتني الجوجه بسهولة، سبحان الله عندها واحد العرق هنايا كتحسب 1 2 3، الصبع الثالث كتقطع على واحد العرق هنايا، ها هي كتمشي كاملة بسهولة كتحل، ها هي تحلات. هو كيفاش داير سبحان الله، هنايا غير كتقطع له العرق automatiquement هاد الجنب هذا واخا هنايا خاوي ما عنده لا لحم لا والو، automatiquement كتلقى تحل بوحديتو. ها الهضوره ديالو حطيناها تشمش.